السلام عليكم ورحمة الله. دلوقتي هنكمل شرح. احنا كنا وقفنا المرة اللي فاتت عند الجنرال سيتنج أو عند الأكشن بتاع الفون كويك ريبلاي، وخلصنا البوت ريبلاي بتاع القوائم وبتاع الزرار مع التكست. تمام. طيب احنا هنقدر نعمل ايه تاني دلوقتي؟ هندخل دلوقتي على get started setting، دي اتكلمنا فيها شوية، بس هنبدأ نقول أو نتكلم على الآيس بريكرز. الآيس بريكرز دي ما تفعلهاش، لأن دي بتعتمد على الفيرجن بتاع الموبايل، إن كان أندرويد الفيرجن بتاعه كام وإن كان أي أو إس الفيرجن بتاعه كام. والبريوريتي للآيس بريكر، يعني أنت لو عامل جيت ستارتد ومفعل الآيس بريكر واليوزر عنده الفيرجن بتاعه is not compatible مع الجيت ستارتد، تمام، هيظهر له على طول الايس بريكر، فبلاش تفعلها. فاحنا مش هندخل في القصه دي دلوقتي. تمام. طيب دلوقتي احنا عايزين بعد ما يدوس جيت ستارتد نعمل ايه اللي يحصل، يعني ايه اللي هنرد عليه لما يحصل جيت ستارتد. فانا هنا هدوس على edit get started reply. تمام. طيب في الجيت ستارتد ريبلاي برضو نفس الموضوع، نقدر نرد بتكست، رسالة نصية، نقدر نرد بصورة، نقدر نرد بوت عادي. بوت عادي تقدر تحط فيه اللي انت عايزه، وبتختار من القائمة اللي موجودة اللي هي جنب select reply type دي، لما بتدوس عليها بيطلع لك كل الحاجات الموجودة. طيب عايزين نجرب برضو نعمل بوت خفيف كده، وليكن بوت أخبار مثلا. فهنبدأه إزاي؟ أول حاجة أقول له أهلا بيك في بوت أخبار. تمام. ممكن كمان أحط له أي إيموجي هنا. ماشي. وأقول له كمان ريبلاي تايبنج ديسبلاي، أخليه يعرض. تمام. وأقول له مثلا كمان 3 ثواني، وأقول له ريبلاي بعد كده كويك ريبلاي، وأقول له هنا في الكويك ريبلاي إيه؟ من فضلك اختار قسم من الأقسام عشان تشوف آخر الأخبار. تمام. أقول له هنا مثلا رياضة، وهقول له بوست باك، وهقول له لا أنا مش عايز دول، فأنا هقول له آد. بعد ما بيفتح معايا الصفحة، تمام، بكتب له هنا في التمبلت نيم، أقول له إحنا قلنا سبورتس نيوز، وهنا هقول له نيوز سبورتس. ماشي. والليبلز هنبقى نتكلم فيها بعدين. وهنا هقول له بقى كيرسول، أجربها لكم دلوقتي عشان دي ما جربناش المرة اللي فاتت، ونعمل لها تايبنج اون ديسبلاي، ونخليها مثلا برضو 3 ثواني. تمام.
هنختار مثلا هنعتبر إن دي أول صورة، ونقول هنا آخر أخبار الرياضة، ونقول له هنا جريدة اليوم السابع مثلا، اليوم السابع، يعني ما بحبهمش يعني. تمام. نقول له هنا تصفح الأخبار، وأقول له هنا ويب فيو، ماشي، وأحط له هنا. تمام. طيب أنا عايز أضيف كمان بوتن، لا مش عايز، فهشيله. أقدر أضيف كمان تمبلت، فهقول مثلا هنا كمان صورة، ماشي. ماشي، وأقول له هنا أخبار الرياضة العالمية، وأقول هنا جريدة العربية، أربع مفهومش، أقول هنا تصفح، وأقول له برضه هنا تقدر تعمل سيرش على طول. أقدر أعمل سيرش، أختار ويب فيو طول، أو أخليه فل، ماشي، وأكتب هنا. تمام. أنا كده عملت ريبلاي، ندوس سبميت. طبعا تمام، سكسس، مفيش مشكلة. اطلع فوق خالص، أقفل التمبلت دي، المفروض هو يختارها. تمام، بختارها أوتوماتيك، ماشي. طبعا تقدر تحط أقسام أكتر من كده. وده بالنسبة للزرار الأولاني. ممكن أحط كمان زرار وأقول له مثلا اشترك في أحدث، أو اشترك في الأحداث، إن هو مثلا ي... ي... آه، ي... يقول لك أخبار أو يبعت أخبار للبوت، ماشي. هنا هنقول له add template، نستنى لحد ما يفتح. ماشي، نكتب له هنا في التمبلت مثلا إيه، نكتب له هنا في التمبلت نقول له add news، أقول له هنا add news. تقدر تختار لهم مختلفين، بس البوست باك اي دي خلي بالك ان ده لازم يبقى يونيك، يعني كل واحد هيبقى عنده، او كل جروب زي الكويك ريبلاي انا بحط فيه لوك، ماشي. هنا هحطهم في الليبل بتاع اد نيوز يوزرز، ماشي، واخلي الريبلاي بتاعه تكست، ماشي. قول له من فضلك اكتب خبر اللي انت عايز توصل. تمام.
وادوس سبميت. اوكي، اقفل. المفروض يكون اختاره. تمام. طيب دوست ابديت انا. اوكي، تعالى بقى انا اشيل بس عشان الناس بتتكلم على السرعة. هو المشكلة عندي في اللابتوب، مش في الويب سايت. زي ما انتم شايفين حتى الفيسبوك عنده مش عايز يشتغل. تمام. فدلوقتي احنا هنفعل او هجرب دلوقتي البوت. ثواني بس. تمام، ممكن نكتب هنا وزر ولا لا. طيب ما ظهرش، خلاص مش مشكلة. هو دلوقتي هيطلع. انا هعتبره دلوقتي اشيله عشان اجربه. انا هكتب هنا تيست بوتاتي. طلع معايا عندي. انا هدوس على جيت ستارتد. المفروض يطلع هنا في الجهاز اهلا بيك بوت الاخبار. ماشي. وفضل اختار القسم اللي انت عايزه. فانا هقول له رياضة مثلا. سوي 3 ثواني. بعد كده بيقول لي تصفح آخر الأخبار، وأدوس على ده مثلا. هيطلع لي هنا الويب فيو اللي أنا حطيته. ماشي. ولو قفلت ده ورحت دوست على السهم ده، يجيب لي أخبار الرياضة العالمية مثلا اللي احنا حطيناها. وبيفتح لي برضو ويب فيو. ماشي. فبالتالي أنا كده بدأت أقدر أفهم إزاي أعمل سيكونس. ماشي. موضوع شوية مش سهل زي الميني شات او الشات فيور، بس هيكون في اوبشن ان شاء الله يعني. المفروض ان هو شغال بس لسه بحاول اجربه، اللي هو الماسنجر بوت تري فيو. تمام. وده هيبقى بالشكل ده. هيظهر لك البوت بتاعك اللي انت عملته كله كتري فيو، وتقدر تعدل كل الكلام ده. تقدر تضيف تمبلت، تقدر تشوف البوت بتاعك ماشي ازاي، بحيث ان انت لو تهت في وسط الكلام تقدر تستعيد شكل الفيو. تمام. ده كان بالنسبة للجزء التاني وبتاع هو ازاي تبدأ السيكونس بتاع الشات بوت من اول جيت ستارتد، تبدأ تحط الريبلايز بتاعتك. تمام. اللي كانت في الجنرال سيتنج نقدر نشوف فيها ايه. دي هنقدر نشوفها الحلقة الجاية عشان نقدر نتكلم ازاي نعمل الديفولت بلوك ونحط فيه ريبلاي، وازاي هيرد على الكلاينتس. تمام. شكرا لكم واشوفكم في حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.